المهم اليوم شو؟ المهم بس شوفوا الاشكال، شوفوا الاناقة. يعني نكي. اسمعي، شو هاي النكي؟ هاي انجاز. انجاز. طبعا نكي انجاز صاية. okay، شايفين؟ نعمل focus. لا. طعمها احزري. احزري. انت احزري. شو اسمه؟ كيكة التفاح. ايوه، طعمها كيكة التفاح، مسكاها فطيرة التفاح. مع بين الحلو فيها حموضة شوي من جوا، الحشو كثير زاكي fresh. 9. 8. انت 9. نجرب هاي. 9. okay، شايفين كيف طرية؟ هيها. هذا ال box كامل بيجي فيه 9 اشكال، واصل لعمان 20 دينار. بسم الله. طعمها easy cake. مش 10 من 10، طلع 1000 من 10. Wow. Wow، تاكل كمان. Wow. ما بنحكي عنها، مش زاكي. انت كل شيء. الكراميل. كراميل. الكراميل رهيب، رائع. زاكي. مش طبيعية هاي. هاي فيها اشي برتقال، إشي. بسم الله. طعمها بالوزة. Wow. بالوزة. برجع بطلب منه مليون مرة. هيها من جوا، بسم الله. تقييمي إلها 5. وأنا. حسها ليمون. يمكن ليمون. زي ليمون. بس مش صنز. لا، زاكي. ليمون، فيها كيك. الصوص في صوص ليمون. 1000. مليون. هاي شكلها يا تفاح يا كمثرى، الله أعلم. من جوا توت. توت. ما بحب هاي النكهة. ولا أنا هاي، لا، بس أكلنا إحنا already. هاي شوفوا الشكل، شكل. برتقال هذاك أذكى. زاكي. 7. هسا هاي خليناها آخر شيء. هاي الشكل. انتوا بتحبوها، كيف عليها؟ مرة كيف؟ زاكي. بس الطبق اللي فوق كيف بدني. دسمة. يعني أنا عجبتني الطبقة اللي فوق بس دسمة. كمثرى. هاي ليمون. هدول أكثر تنتين يعني أعطيتهم مليون. أنا اسمعوا كمان اللي بعطيه فوز مليون. ليمون. ليمون أنن يعني مش حلو اللي بتغطي فيه. اسمعوا بنصحكم فيه وبقوة، غير منشنكم على صفحته تحت. هذا مش اعلان، هذا انا جايبيته من مصريات عن جد تحس يعني منظر منظر ومحضر. والله. الترند انه I love you.